مشكل الاسد اللي كنفرض عليهم التعاقد لازال على شنو هي فرض الله يخليك، شنو هي فرض عليهم التعاقد؟ اسمح لي غير اسمح لي، غير نتفقوا على واحد القضيه فرض عليهم التعاقد. واش دابا انت شاب مجاز جيتي حلينا مباراه، واش جا عندك شي واحد قال لك اجي دوز المباراه؟ جيتي كتعرف شحال كانت السنه الاولى؟ 120,000، السنه الثانيه 140,000، 156,000، 180,000. هاد السنه شحال دوزوا؟ 286,000 اللي دوزوا المباراه باش ناخذوا 17,000. فرضنا على شي حاجه واش فرضنا شي مباراه على شي واحد؟ ما فرضنا حتى شي واحد المباراه. هادو مواطنين فتحنا مباراه، تقدموا المباراه. في الاول كان توقيع ديال عقد من 2016 2018، توقيع على عقد. اليوم ما بقاش التوقيع. واش كاين شي واحد كيتوظف دابا وكيوقع على شي عقد؟ ابدا. دونك فين هو التعاقد؟ فين هو التعاقد؟ علاش كيغلطوا الناس؟ علاش كيغلطوا المغاربه وكيقولوا التعاقد؟ اين هو التعاقد؟ اليوم كيدخلوا في اطار واحد النظام اساسي اللي خاص بهم واللي فيه جميع الامتيازات اسوة مع الموظفين ديال التربيه الوطنيه. هذا هو اللي كاين. فين هي المغالطه؟ قل لي شنو هو المشكل؟ من اجل تنوير الراي العام اللي كيتبع هذا الملف هذا وعلموه فاش دار التعاقد، حتى المغاربه لحد الان باقي ما فاهمينش، حيت كاين مغالطات، حيت كنغلطوا المغاربه وكنقولوا لهم التعاقد سقطناه. قلت لك في 2019 درنا نظام اساسي وسقطنا التعاقد. ما بقاش دابا الاستاذ فاش كيدخل ما كيوقع على حتى شي حاجه ابدا. دونك فين هو التعاقد؟ ما نغلطوش المغاربه، نقولوا الحقيقه. اليوم الاستاذ كيدخل ب 5500 درهم، هنا في الداخله كيبداو ب 6000 درهم. ما نساوش هذه القضيه. اساتذه ديال سلم تسعود سنوات وسنوات هما كياخذوا 4000 درهم. وعاد فاش درنا سميتو سوينا الوضعيه ديال سلم تسعود دازوا ما فوق 5000 درهم. هذا ماشي مكسب كبير باش يبداو 6000 درهم في المسار المهني ديالهم. هذا واش ماشي مكسب كبير؟ مشكل الاسد اللي كنفرض عليهم التعاقد لازال على شنو هي فرض الله يخليك، شنو هي فرض عليهم التعاقد؟ اسمح لي غير نتفقوا على واحد القضيه فرض عليهم التعاقد. واش دابا انت شاب مجاز جيتي حلينا مباراه، واش جا عندك شي واحد قال لك اجي دوز المباراه؟ جيتي كتعرف شحال كانت السنه الاولى؟ 120,000، السنه الثانيه 140,000، 156,000، 180,000. هاد السنه شحال دوزوا؟ 286,000 اللي دوزوا المباراه باش ناخذوا 17,000. فرضنا على شي حاجه واش فرضنا شي مباراه على شي واحد؟ ما فرضنا حتى شي واحد المباراه. هادو مواطنين فتحنا مباراه، تقدموا المباراه. في الاول كان توقيع ديال عقد من 2016 2018، توقيع على عقد. اليوم ما بقاش التوقيع. واش كاين شي واحد كيتوظف دابا وكيوقع على شي عقد؟ ابدا. دونك فين هو التعاقد؟ فين هو التعاقد؟ علاش كيغلطوا الناس؟ علاش كيغلطوا المغاربه وكيقولوا التعاقد؟ اين هو التعاقد؟ اليوم كيدخلوا في اطار واحد النظام اساسي اللي خاص بهم واللي فيه جميع الامتيازات اسوة مع الموظفين ديال التربيه الوطنيه. هذا هو اللي كاين. فين هي المغالطه؟ قل لي شنو هو المشكل؟ من اجل تنوير الراي العام اللي كيتبع هذا الملف هذا وعلموه فاش دار التعاقد، حتى المغاربه لحد الان باقي ما فاهمينش، حيت كاين مغالطات، حيت كنغلطوا المغاربه وكنقولوا لهم التعاقد سقطناه. قلت لك في 2019 درنا نظام اساسي وسقطنا التعاقد. ما بقاش دابا الاستاذ فاش كيدخل ما كيوقع على حتى شي حاجه ابدا. دونك فين هو التعاقد؟ ما نغلطوش المغاربه، نقولوا الحقيقه. اليوم الاستاذ كيدخل ب 5500 درهم، هنا في الداخله كيبداو ب 6000 درهم. ما نساوش هذه القضيه. اساتذه ديال سلم تسعود سنوات وسنوات هما كياخذوا 4000 درهم. وعاد فاش درنا سميتو سوينا الوضعيه ديال سلم تسعود دازوا ما فوق 5000 درهم. هذا ماشي مكسب كبير باش يبداو 6000 درهم في المسار المهني ديالهم. هذا واش ماشي مكسب كبير؟ مشكل الاسد اللي كنفرض عليهم التعاقد لازال على شنو هي فرض الله يخليك، شنو هي فرض عليهم التعاقد؟ اسمح لي غير نتفقوا على واحد القضيه فرض عليهم التعاقد. واش دابا انت شاب مجاز
جيتي حلينا مباراه، واش جا عندك شي واحد قال لك اجي دوز المباراه؟ جيتي كتعرف شحال كان السنه الاولى؟ 120,000، السنه الثانيه 140,000، 156,000، 180,000. هاد السنه شحال دوزوا؟ 286,000 اللي دوزوا المباراه باش ناخذوا 17,000. فرضنا على شي حاجه واش فرضنا شي مباراه على شي واحد؟ ما فرضنا حتى شي واحد المباراه. هادو مواطنين فتحنا مباراه، تقدموا المباراه. في الاول كان توقيع ديال عقد من 2016 2018، توقيع على عقد. اليوم ما بقاش التوقيع. واش كاين شي واحد كيتوظف دابا وكيوقع على شي عقد؟ ابدا. دونك فين هو التعاقد؟ فين هو التعاقد؟ علاش كيغلطوا الناس؟ علاش كيغلطوا المغاربه وكيقولوا التعاقد؟ اين هو التعاقد؟ اليوم كيدخلوا في اطار واحد النظام اساسي اللي خاص بهم واللي فيه جميع الامتيازات اسوة مع الموظفين ديال التربيه الوطنيه. هذا هو اللي كاين. فين هي المغالطه؟ قل لي شنو هو المشكل؟ لما جات تنوير الراي العام اللي كيتبع هذا الملف هذا وعنونه باش دار التعاقد، حتى المغاربه اللي حد الان باقي ما فاهمينش، حيت كاين مغالطات، حيت كنغلطوا المغاربه وكنقولوا لهم التعاقد سقطناه. قلت لك في 2019 درنا نظام اساسي وسقطنا التعاقد. ما بقاش دابا الاستاذ فاش كيدخل ما كيوقع على حتى شي حاجه ابدا. دونك فين هو التعاقد؟ ما نغلطوش المغاربه، نقولوا الحقيقه. اليوم الاستاذ كيدخل ب 5500 درهم، هنا في الداخله كيبداو ب 6000 درهم. ما نساوش هذه القضيه. اساتذه ديال السلم تسعود سنوات وسنوات هما كياخذوا 4000 درهم. وعاد فاش درنا سميتو سوينا الوضعيه ديال السلم تسعود دازوا ما فوق 5000 درهم. هذا ماشي مكسب كبير باش يبداو 6000 درهم في المسار المهني ديالهم. هذا واش ماشي مكسب كبير؟ مشكل الاساتذه اللي كنفرض عليهم التعاقد مازال على شنو هي فرض؟ الله يخليك، شنو هي فرض عليهم التعاقد؟ اسمح لي، غير اسمح لي، غير نتفقوا على واحد القضيه فرض عليهم التعاقد. واش دابا انت شاب مجاز جيتي حلينا مباراه، واش جا عندك شي واحد قال لك اجي دوز المباراه؟ جيتي كتعرف شحال كان السنه الاولى؟ 120,000، السنه الثانيه 140,000، 156,000، 180,000. هاد السنه شحال دوزوا؟ 286,000 اللي دوزوا المباراه باش ناخذوا 17,000. فرضنا على شي حاجه واش فرضنا شي مباراه على شي واحد؟ ما فرضنا حتى شي واحد المباراه. هادو مواطنين فتحنا مباراه، تقدموا المباراه. في الاول كان توقيع ديال عقد من 2016 2018، توقيع على عقد. اليوم ما بقاش التوقيع. واش كاين شي واحد كيتوظف دابا وكيوقع على شي عقد؟ ابدا. دونك فين هو التعاقد؟ فين هو التعاقد؟ علاش كيغلطوا الناس؟ علاش كيغلطوا المغاربه وكيقولوا التعاقد؟ اين هو التعاقد؟ اليوم كيدخلوا في اطار واحد النظام اساسي اللي خاص بهم واللي فيه جميع الامتيازات اسوة مع الموظفين ديال التربيه الوطنيه. هذا هو اللي كاين. فين هي المغالطه؟ قل لي شنو هو المشكل؟ لما جات تنوير الراي العام اللي كيتبع هذا الملف هذا وعنونه باش دار التعاقد، حتى المغاربه اللي حد الان باقي ما فاهمينش، حيت كاين مغالطات، حيت كنغلطوا المغاربه وكنقولوا لهم التعاقد سقطناه. قلت لك في 2019 درنا نظام اساسي وسقطنا التعاقد. ما بقاش دابا الاستاذ فاش كيدخل ما كيوقع على حتى شي حاجه ابدا. دونك فين هو التعاقد؟ ما نغلطوش المغاربه، نقولوا الحقيقه. اليوم الاستاذ كيدخل ب 5500 درهم، هنا في الداخله كيبداو ب 6000 درهم. ما نساوش هذه القضيه. اساتذه ديال السلم تسعود سنوات وسنوات هما كياخذوا 4000 درهم. وعاد فاش درنا سميتو سوينا الوضعيه ديال السلم تسعود دازوا ما فوق 5000 درهم. هذا ماشي مكسب كبير باش يبداو 6000 درهم في المسار المهني ديالهم. هذا واش ماشي مكسب كبير؟